دونك ان شاء الله باش نبداو توا في الاناليز تاع البروغرام برينسيبال. دونك شنو اللي عملنا احنا؟ خرجنا لي فاريابل، عملنا لي ديكومبوزيسيون ولا اونتيت دي موديول، كل هذا الكل في البرويون. جيست رومارك صغيره على لي زونتيت قبل ما نتعداو. اون فيت فما دي سو بروغرام اخرين مازلت ما خرجتهمش، اللي هما نتاع جينيرالمون نتاع لي كونترول دو سيزي والفيريفيكاسيون، تنشوفوهم من بعد. سينون حاجة أخرى، غومارك واحدة أخرى، لي تابلو. أنا قلت في الكلاس لي تابلو جينيرالمون وقت اللي نعديو تابلو نعديو معاه النومبر دو كاز نتاعو في البارامتر، خاطر وقت اللي نديكلاريو، وقت اللي اون ديكلار ان تابلو، جينيرالمون ديكلار ان تابلو التايم تاعو كبير، احنا ما نستعملوا منه كان بارتي واحده. هذه في لي زيكزارسيس كلاسيك. هنا احنا عندنا في الاكزامان هذايا عطانا نومبر دو كاز فيكس، عطانا 5 كاز 5 كاز اكزاكت. دونك هذاك علاش ما عملناش فاريابل بور كونتينير لو نومبر دو كاز نتاع تي 1 و فاريابل بور كونتينير لو نومبر دو كاز نتاع تي 2. il nous a donné ce nombre là explicitement، وما نستحقوش فاريابل كما قلنا لي فاريابل للتايم تاع لي تابلو. لهنا واحد كي يقرا الان ينجم يصير له كونفوزيون، يقول الان هذه هو النومبر دو كاس تاع تي 1. نو، هي الان هي النومبر دو بارتيسيبون ماهيش النومبر دو كاس. دونك هذه جوست رومارك. دونك نبداو في الاناليز نتاع البروغرام برينسيبال. دونك لهنا تحطو بوتي علاش؟ خاطر في الكيستيون الاولاني عندنا بوتي تان، دونك يفو بيان معناها لي كيستيون بيان لي ماركي، ما نحطوش اون ريبون با كوم سا معناها تحط دي زيتوال ونعرفش ا بي سي. دونك لهنا عندنا كيستيون نيميرو 1 تحطو بوتي تان. دونك الاناليز باش يبدا، الاناليز يبدا اسم البروغرام. يعني راهو كل كلمة تكتبوها اون برانسيب نوتي، دونك ما نخليوش حاجات سامبل نجمو ناخدو بيهم دي نوت مش مخدومين. دونك نكتبو نون معناها اسم البروغرام برانسيبال. نون باش نسميوه ايد باراد. ensuite résultat égal. نذكركم احنا عندنا اناليز ديسوندون، دونك باش نبداو من الريزولتا. دونك ريزولتا ايغال، باش تخدم بالريزولتا هذايا بلوتو بما سو بروغرام، باش تخدم بسو بروغرام افيشي، خاطر لافيشاج نتاعنا هو الريزولتا. دونك يجب باش نكتبو باش نكتبو لابيل نتاع البروغرام افيشي، لازمنا نحافظو على نفس الترتيب نتاع لي بارامتر. كتبنا تي 1 من الاول ومن بعد تي 2، نقعد نكتبو تي 1 ومن بعد تي 2، ما نحطوش تي 2 من الاول، الترتيب مهم برشا. دونك لهنا كيف لابيل ما نحطوش ديف، نكتبو ديريكتومون بروك افيشي، نكتبو تي 1، ما نحطوش لي فاريابل، ما نحطوش باردون لي تيب دي فاريابل. داكور. دونك باش نكتبو هكايا بروك، سميناها افيشي. لي فاريابل قلنا فمنا تي 1 و تي 2. شوفوا كان البوان فيرغول في اللونتيت تتحول الفيرغول في الابل. دونك لافيشاج الريزولتا هي تتعمل بالبروسيدور افيشي اللي نعطيوها تي 1 تريي و تي 2 تريي. دونك قلنا البروسيدور افيشي باش نعطيوها تي 1 تريي و تي 2 تريي. نرجعوا للستار ونكتبوا تي 1 تريي و تي 2 تريي، شكون اللي عمل لهم التري. دونك اللي عملت لهم التري هي البروسيدور تريي. دونك تي 1 كي كتبت تي 1 فيرغول تي 2 معناها هاللي دو فاريابل هذوما كيفاش ليتا نتاعهم، وصلنا لليتا نتاعهم هذايا ليتا نتاع elles sont triées. دونك باش بالبروسيدور تريي.
Donc, بالprocédure trier, ديما نعطيو les paramètres نتاعنا, on remplit les paramètres, نحافظوا على نفس النظام, نحاولوا على نفس النظام نتاع les entêtes اللي كتبناهم قبيله في البرويون. دونك عندنا T1 و T2. Donc البروسيدور trier, donc البروسيدور trier نعطيوها T1 اللي هو les noms des chansons remplis, ماهمش trier bien sûr, ou le T2 ou T2 généré معناها déjà rempli. Donc نرجعوا للستر نقولوا par exemple نرجعوا للستر باش نقولوا كيفاش تعبيت التي 1 لي نون دي شانسون, وكيفاش تجينيرا التابلو تي 2. نبداو بلي نحبوا عليه احنا, نبداو نكتبوا لهنا تي 1 كيفاش ولا تي 2 كيفاش, زوز كيف. انا باش نبدا بالتي 2. دونك نجي لهنا نكتب التي 2 هذايا جينيري كيفاش جينيرا بالprocédure. Il a été généré par la procédure générée. Donc شنو نذكروا l'entête نتاع البروسيدور جينيري اللي طلعناها قبيله. فوالا. دونك لهنا عطيناها n اللي هو النومبر دو بارتيسيبون وال T2. دونك هذاك علاش نجيو لهنا نحافظوا على نفس لوردر نتاع لي فاريابل, نعطيوها ال n وال T2. كي نعطيوها شنو باش نعطيوها احنا en fait, باش نعطيوها ال n le nombre de participants rempli, وباش نعطيوها T2 vide باش هو يعبيه. دونك باش نعطيوها T2 كما قلنا vide. وقت نوصلوا ليتا نتاع فاريابل فيد ما نزيدوش نكملوا نقولوا كيفاش جاي بالديكلاراسيون بيان سور. دونك لهنا T2 حتى لهنا ما نزيدوش نقدموا بها في الاناليز. دونك عندنا لهنا شنو اللي مازال لنا, عندنا الان ظهرت لنا جديده والتي 1 رومبلي مازالنا ما قلناهمش منين جاو. ديجا احنا كان نشوفوا لي زونتيت نلقاوهم زوز تعبيو بالبروسيدور سيزي مع بعضهم. فوالا. دونك لهنا نحافظوا على نفس الاوردر زاده تاع لي بارامتر. البروسيدور سيزي تعبينا تي 1 ومن بعد الان. دونك هذاك علاش نجيو لهنا نحطوا نقولوا التي 1 والان الزوز كيفاش تعبيو بالبروسيدور سيزير. نعطيوها تي 1 فيد والان فيد. وهي وهسو بروغرام هذايا باش يعبيهم. دونك وصلنا تي 1 فيد و ان فيد. لي تا فيد ما نزيدوش نكملوا نقدموا معاهم. كي قلنا لي فاريابل نتاعنا الكل تو سامبلومون نحطوا فان اسم البروغرام. دونك هذايا الاناليز نتاع البروغرام برينسيبال. فوالا سهل برشا, ما يطلبش كونيسونس في البروغراماسيون معناها كالبور والريبيتي والسي وكالحكايات هذوكم. طلب كان معناتها كومبريهنسيون نتاع لينونسي و ديكومبوزيسيون لي زونتيت سامبل. دونك نتعداو توا للتابلو دو ديكلاراسيون دي زوبجي جلوبو. التابلو دو ديكلاراسيون بيان سور فيه 3 كولون, سورتو الكولون رول اوبليغاتوار باش نجم اللي يصلح باش نجم يفهم cette variable, chaque variable à quoi correspond. Bon, directement نعطيكم tableau de déclaration déjà في الكوريكسيون en ligne كما قلت لكم. juste عملت disons البارتي اللي واحد ما نجمش يقولها en écrivant une correction في fichier Word ou PDF. donc نحطوا les variables نتاعنا الكل, par exemple T1 T2 والN. نحطوا لي سو بروغرام تاعنا الكل, نحطوا التيب نتاعهم اللي هما بليتو, نحطوا الناتور نتاعهم اللي هو بروسيدور. تابلو اللي هو التيب نتاعو تاب 1, تابلو تي 2 اللي هو تاب 2 والان اونتي. سورتو لي رول لازم واحد يحطهم. نتعداو للتابلو ديكلاراسيون دي نوفو تيب.
Donc on a tab 1 ou tab 2, tab 1 tableau de 5 chaînes, ou tab 2 tableau aussi plutôt aussi est un tableau de 5 entiers. وبال façon هذه كمان l'analyse تاع البروغرام principal. L'analyse en principe c'est البرشا كيما قلت لكم يطلبش connaissance تاع programmation, juste des connaissances تاع décomposition ou les entêtes تاع les sous-programmes.